في عملية توزيع. لقيت حالة عند هاي الجماعة، لقيت خويا مرمر يبكي، قال لي ما عطاونيش. جيت نفرح معاهم، انا حبيت نتقرب منه باش نعرف اكثر. شوفوا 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 واش قال لي، شوفوا. معليش يا فيلم، معليش. معليش وحدي. حبيت نسقسيك معليش، علاش تبكي؟ غيظتني عمري السكنة ما ديتش. انا هذا ال maire كنت من ثلاثة نروح عنده، يقول لي اصبر اصبر اصبر، يقول لي سنة يدوز من mois تاعي، يقول لي مش عارف شي عندي. عييت معاه، قلت له ni ام ni اب، قلت له عايش في دار علاش عندك ولا من داير dossier نتاعك؟ ال dossier تاعي قديم، انا قديم، عندي 10 سنين من داير. انا ساكن مع عمتي في دار الوراثه. مع عمرك عايش؟ مع عمتي في دار الوراثه. انا ساكن، غدوه ما غدوه لو كان يحوزونا ما عنديش وين نروح. انا ساكن برا وخاطر وين نبات، اقسم بالله ما عندي. خاطر نبات عند صحابي، خاطر نبات في الطوبيات، خاطر نبات برا، ما عنديش. معليش، تفرج باذن الله. شوف، احنا حبينا نوجهوا نداء للسلطات، منها المحليه، الولائيه، باش يشوفوا في الانسان المرمر هذا غني عن التعريف، الناس كامل تعرفه، طفل يتيم وما عندوش. ما تبكيش، ما تبكيش، ما تبكيش. بإذن الله. الناس لا يعرفوني بلي صح ما عنديش. معليش، مع ان انت قلت لي، انا درك كي سقسيتك قلت لي اني فرحان مع اصحابي مع انه انا ما ديتش. كاين ناس اللي تحب، même السلطات، كاين ناس اللي تحب الخير. انت راك انسان يتيم. يتيم، ما عنديش. يتيم الابوين. والله ما عندي حتى حاجه، عندي ربي برك. سبحانه، ستفرج باذن الله، ستفرج. يفتح ربي ان شاء الله، يفتح ربي سليم، يفتح ربي. معليش تحكي. ايه، اثرني عمري سليم، والله غير عمري غير اسمع. معليش، والي الولاية ما يسمع فيك على المباشر، انت واش تقدر توجه له رساله؟ اي باغي نروح ليه، لو عنده راسي بنقول له صح ما عنديش، بيشوف لي حال، بيدير لي حال، يعطيني، يجيب لي مصحف شاهي. لا غالب يبات برا كل خطره وين، ولا غير كل خطره وين. لو عندي maire ما يديش فيا، شاب دايرة يقول لي عندي ال maire تاعك. الله غالب، والله ما عندي يا سليم. انا هذا حقنا. ربي ما يبغيش واحد ياكل حق الناس، ربي ما يبغيش الظلم، ربي ما يبغيش واحد ياكل حق الزوالي، ربي ما يبغيهش. ربي راه قاعد عليه كرسي الحق، لا اله الا الله محمد رسول الله. معليش. معليش، انت شوف شو قلت لك، ستفرجوا باذن الله. السلام عليكم. هذا انسان ولد بورقيقه ويتيم، انتم على بالكم بلي يتيم، تعرفوا كاع، normalement توقفوا كاع معاه. اقسم بالله العظيم غير normalement يدير، على بالنا باللي كلش مكتوب ربي، بصح هذا والله غير normalement مع الوالد، اقسم بالله normalement هذا السكن اللي يجي ان شاء الله بربي هذه 80 ولا 70 راكم تهضروا عليها، اقسم بالله غير normalement تخرجوا في la liste الاول، parce que هذا انتم على بالكم تعرفوا كاع باللي يتيم مسكين، لا اب لا ام. هذا غير وقفوا معاه، parce que غدوه الدنيا تخلص والسكنه تخلص ومن بعد نتقابلوا عند ربي سبحانه، ما لا غير وقفوا معاه.